جت الحرب راح نسحبها وناخدها بكل هدوء. لازم تتوقعوا كل شيء من هاي المرة. اصلا انا خايف اعمل معها شيء اندم عليه طول حياتي، لاني ما عاد اقدر اتحمل شوف دمعة واحدة عم تنزل من عيونك زنوف. رح خليه يركع قدامي ويقول لي مشان الله اقتليني، انا بحبك كتير. الطائر الابيض بالحلقة ما قبل الاخيرة ليلي، بعد الاخبار على الجديد.